شوفوا طالبات، الحياة هي أيام معدودة، واضح، والسبع مثل ما نقول احنا اللي يستغلها استغلال صحيح. يجي الانسان يوم القيامه وقدامه 3 صناديق، هذا كتعبير مجازي خلينا نقول، قدامه 3 صناديق، صندوق بالحسنات وصندوق بالسيئات، واكو صندوق للاعمال اللي هيجي هباء منثوره خلينا نسميها، اللي هن ما ناويه تلهن فد نيه معينه. يعني شلون مثلا هسه والله الحسنات والسيئات واضحه، بس هذا الصندوق مال الفراغ شلون؟ يعني كمثال هساني اتغديت، اكلت لي فد اكله معينه، مره شخص يقول انا كليا جوعان اريد اشبع وها هي، هذا خو ما ينطون عليه ثواب؟ مو صح لولا الملائكه ما تسجل انه ثواب؟ بينما شخص اخر هم ياكل ولربما نفس الاكله بس النيه تتغير، ايش راح يقول؟ فرضا يعني يقول يابا انا اكل على مود مثلا اقدر ادرس حتى افرح اهلي ورضا الله من رضا الوالدين، او مثلا حتى اقدر ادي الاعمال الواجبه اللي علي من صلاه من غيرها من الاعمال الواجبه، فبالتالي هذا ايش راح يتحول من صندوق الفراغ لصندوق شنو؟ الحسنات. نفس الحاله هسه انتم جايين ومتعنين، اكو طالب السيله يابا المن جاي والله مجبر شو اسوي غصبا ما علي، اهلي غير جابرين جبور، مو صحيح؟ هذا اكو طالب، فهذا هنا دراسته وهاي تنحط لعله اقول صندوق الفراغ، يعني ما يؤجر عليها. بينما اكو شخص ثاني هم نفس القعده ونفس الجيه ونفس الدراسه بس النيه مالته تختلف، يقول يابا انا اجي امتثالا لقول الرسول صلى الله عليه واله وسلم اطلب العلم من المهد الى اللحد، مو؟ وكذلك الامام الصادق عليه السلام ايضا يوصي كثيرا في احاديثه بطلب العلم وبقيه المعصومين، فاذا امتثالا لاوامر المعصومين اليش بها ثواب؟ لو ما اليش بها ثواب؟ طبعا راح يصير اليش بها ثواب. اضافه ارضاء لاهلي من اجيب نتيجه جيده، يفرحون لو ما يفرحون؟ يفرحون. اضافه ارضاء لامام زماننا، وهذا اهم شيء، ليش؟ لان الامام موجود، فبالتالي انت من تجيبين درجه زينه يفرح لو ما يفرح؟ حتما راح يفرح. وفي مضمون الحديث انه كل اثنين وخميس هيك شيء حسب ما اذكر من الحديث الامام يطلع على الاعمال، هذا مع انه هو مطلع دائما بس هاي الايام خصوصا. فالحاصل اذا هسه هنا تحولت من صندوق الفراغ الصندوق شنو؟ الحسنات. وهكذا اي شغله انت تسويها بدال ما تسويها بدون نيه، لا انوي عليها انه يابا مثلا هاي لاجل رب العالمين، هاي لاجل مثلا ارضي الامام، هاي لاجل كذا، فراح تتحول من صندوق الفراغ لمن؟ الصندوق الحسنات. هسه ما ادري صحه الروايه او عدم صحتها بس نذكرها للعبره. يقال، اعيد واقول ما متاكد من عندك ونتاكد، يقال انه اكو شخص قاتل ويا الرسول صلى الله عليه واله وسلم، فهذا الشخص يعني شارف على الموت، فالناس ايش قالت؟ قالت هنيئا لفلان الشهاده ويا من؟ ويا الرسول، هنيئا الى الجنه، واضح شلون؟ فالنبي قال لهم لا مو الجنه مصيره، فتفاجئوا ذولا قالوا له شلون مو الجنه مصيره؟ قال لهم روحوا تاكدوا شنو نيته كانت المن طالع ويانا يقاتل، هل دفاعا عن الاسلام؟ هل ارضاء لرب العالمين؟ لو شنو نيته؟ فراحوا سالوه فقالوا له يابا اخر انفاسه يعني ما باقي شويه ويموت، المفروض غير واحد بهاي اللحظه يتعظ، فهو ايش قال؟ قال انا طلعت اقاتل على مود عندي مثلا غنمات كذا، بيتي ما بيت، ولا انا الدين ما اعترف به اصلا، والاسلام ما مؤمن به اصلا. شوف هذا خو قاتل وين الرسول بس نيته ما كانت صحيحه، بالنتيجه ادى الى انه ما يروح للي يروحوا للشهداء اللي هي جنه عرضها السماوات والارض. فاذا النيه مهمه طالبات، انه كل عمل احنا نأديه خلي ننوي، تجي للمركز ارضاء لرب العالمين، ارضاء لاهل البيت، ارضاء لاهلي، على مود اصير انسان متميز بالمجتمع، على مود اقدم خدمه. هسه انت كمثال لو اكو بالبيت مثلا وياكم طبيب او طبيبه، مو يغنيكم عن الروحات هواي للمستشفى؟ مو صح لو لا؟ لو اكو مثلا كمثال قانوني، مو يغنيكم عن استشاره قانوني اخر؟ مو؟ وهكذا بقيه التخصصات وهكذا. فاذا تقدمين خدمه اذا هم من نفسك وهم للمجتمع، وهم مثلا زياده بالحاله الماديه، وبالتالي المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف والى اخره. ايضا حديث اللي هو المتعارف الاعمال بالنيات، ونيه المرء شنو؟ خير من عمله، لان شفتوا هذا انقتل خو بس كانت نيته مو صحيحه، فبالتالي ادى الى هذه النتيجه. فخلينا ننتبه لهذا الامر. انا طولت عليكم عذرا.